السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد عن سناب شات، والطريقة بسيطة. أول شيء قبل نبدأ الفيديو لا تنسوا دعمنا باللايك وسبسكرايب وتفعيل ميسج الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. حط على سناب، بعدين تختار صورة، بعدين انشتريها عندك، تروح عليها، بعدين راح تضغط على موديفي، تضغط على شكل مكنسة، بعدين راح تختار شكل الكرتون انت حابه. بعدين انا اخترت هذا الشكل الكرتون، راح تشوفونه. شفتونه؟ هو هذا بإمكانكم اختيار شكل آخر، بإمكانك أن تشتري، راح تكون عندك صورة مثالية.